خوتي خواتاتي، عائلة الياس حول العالم، مرحبا بكم كاملين اخوتي في هاد mini vlog، mini vlog. المهم اخوتي، اليوم جينا لبطولة المغرب التيكواندو، جينا نسيبورتيو الاخوان، وكان وقع لنا واحد المشكل. كنا غنصوروا نهار الجمعه، ولكن قدر الله ما شاء فعل كما تيقولوا. والصراحة ديال الله تأزمنا بديك نهار الجمعه، كان وقع واحد ال problème، تقصاو لينا واحد جوج دراري، ولكن ماشي هذه هي نهاية العالم، يعني باقي الخير قدام. وكنتمنوا من الله تسيبورتيو الناس اللي كيديروا الرياضة في الكاموني كامل، اللي كيدير الرياضة يتسيبورتا. علاش؟ حيتاش كيشرفوا بينا بحال هاد التظاهرات هادو. خلات معاها الصدى. والله يدي حمرت، شوف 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 يدي. مصور تصور مصور. عاوز كاسكيطه. اخ فؤاد، ها هو اخ فؤاد، شفتو؟ ها هو. هو هذا هو هذا mini vlog هذا. ها هو اخ مصطفى، mini vlog سيمو. سيمو، ها هو. اليوم تلاقينا مع ال sponsor ديال بطولات المغرب، العائلة خيل حسن الكبده، الله تعطيني كريم. السلام عليكم، تحية الاخوان وتحية جميع المدربين. ما عليناش ندخلوا الموضوع، تهلاو ليا في خويا الياس اللي ولد خالتي، وتحية الناس ديال الكاموني وتحية الناس ديال اونينيس، وانا واحد من اونينيس. هادشي اللي كاين، الله يدير العائلة الخير. الناس ديال سيدي علي البحراوي الاولون هادو، ها. الله يحفظك. هادو هما الناس اللي حرقوا. نصيحة من عندي، الناس ديال الكاموني ولا الناس ديال كاع اللي تيديروا التايكواندو، يديروا التايكواندو، يديروا palmarès يكون زويون، بطل المغرب زائد premier dan زائد الباك، وديك الساعة لا باغي يغادر التراب الوطني الله يسخر ليه. تهلاو الله ليا يحفظك يا بخويا أخي الحسن. الياس، وديما j'aime ونعاودو j'aime، وتحية les amis صحابو اللي معاه ديما تيدعموه. الله يحفظك. وديما معاه الرجال بالرجال، والله يحسننا مع الرجال. كاين، الله يحفظك ليا اخي الحسن. كاينه. وهما الدراري الاخوان، اخ مصطفى ها هو مغيز ليا. تحياتي اخي مصطفى. تحياتي خويا. غني عن التعريف. خي الحسن العز، اخ فؤاد، ها هو الاخ فؤاد. خويا، شكراً. كاميرامان، اخ سيمو. غياس. غياس داكشي ديال العراسات. مرحبا بكم. الناس المحاربين القدامى هادو. القدامى راجعين ان شاء الله. وراجعين راجعين ان شاء بقوة. الله. ها انت الاخوان، ناس مغيزين لي الحال. هاي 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 هاي. تحياتي على المقام البيات، راك عزيز وغالي وقف القلب اخويا. يا هلا. يا سلام على ناس حي السلام. شوف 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 بنادم في الحبس، شوف، والله يطلق سراحك، الله يطلق سراحك. partage المدينة. الثمرة ديال النجاح، ثمرة النجاح هي نتيجة على المجهود الجبار اللي كيقوم به السيد الرئيس الجامعة. ازيد. بطبيعة الحال وحنا الآن أصبحنا كنراهنوا على التألق ديال المستوى، وإن شاء الله نرفعوا الراية في المحافل الدولية. الراية المغربية إن شاء الله ترفع في البوديوم ديال المحافل الدولية إن شاء الله. إن شاء الله. كيف ما كنشوفوا أن هذه المجهودات الجبارة اللي كيقوم بها السيد الرئيس، مرة أخرى نعاود نشير ليها، حنا راه جمعية المنار تهلا فينا. الله قلت لك شنو نقول، وهذا ان كان يدل على شيء فانما يدل على المجهود الجبار، سي كار الله يرحم الوالدين، المجهود الجبار اللي كتقوم به الغير السابق، هذه سابقه في التاريخ ديال الجامعة المغربية تايكواندو بطبيعة الحال اللي كنتكلموا عليها الان مع السيد شو سميتو؟ السيد رئيس الجامعة. السيد دريس الغلالي، الغيلاني. الهلالي. السيد دريس الهلالي، السيد دريس الهلالي اللي كنتقدموا ليه بجزيل الشكر على المستوى اللي ولينا كنشوفوا فيه لحد الان، مستوى الاشهار لحد الان ولينا كنشوف واحد المستوى في الرياضة التايكواندو اللي هو مستوى مرموق، ليس بعالي وانما بمرموق. كاين. نقدروا نقولوا انه مرموق، ارقى من انه يكون عالي. لهذا نتمنى اننا نحن كابطال هذه الرياضة الله اننا نكونوا قد المستوى اللي رفع فيه سقف التوقعات ديالنا السي الغيلاني. الهلالي. الهلالي. وهذا ان كانوا على شيء فانما يدل على الرضا، الرضا ديال كاع لا. الجمعيات ولا الاعضاء الجامعة على المستوى اللي الان نهضنا به ونهض به السيد الهلالي ولا الهلالي. وشكرا. وكنتفضل بواحد الطلب صغير اذا كان ممكن، حنا جمعية المنار سيدي علال البحراوي بغينا واحد الكار، السيد رئيس الجامعة تفضلتي علينا. وشوف، وانا على يقين انني الا ما كنتش عارفك انك غادي تاخذ الطلب ديالنا بمحمل جد ما كنتش غادي نوجه لك هذه الرساله. لهذا تنتفضلوا بجزيل الشكر وشكرا. شكرا. وشكرا. شكرا.